خصمك وسيبك لا تنتروررم وجوه الروح هتفضل لما بهواك تي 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 بام باريرارم تاريري مدام. بام باريرارم وجوه الروح هتفضل حبيبي الله. مدام. بسم الله، ما صدقش ديما زيك كان بحذايا. وجدي تي عزيز. إيه، عزيز، تو إيه. بسامة. إيه. مرحبا تي ربي مرحبا. يعيشك يعيشك، انا نحبك برشا، انا نتبع فيك على الانستغرام. والله تحط j'aime ولا إيه؟ ديما نجمجم هذه. صحيح، تبعني تلقاني ديما نحط لك في j'aime. ça va؟ صحيح، لاباس؟ الحمد لله، يعيشك. لاباس. ربي فضلك. والله انا جيتك في موضوع غريب شويه، فهمتني؟ تفضل. ان شاء الله تتفهمني معناها. مرحبا. جيتك على مريول خلعه. مريول خلعة؟ اي، مريول خلعه اللي طاح في البلكون تاعي ذاك. شنو الحكاية؟ حتى عزيز جاني على مريول خلعة اللي طاح في الباركو. اي، في بالي هو en fait المريول الخلعة هذاك نتاعي انا مسلفه العزيز، فهمني كيفاش؟ هذاك حكاية طويلة شوية هي. اسمعني اسمعني، احنا عليه واقفين في الباب، تفضل بحذايا خلينا نحكيو بالقدا. يرحم والديك. اسمعني، مازلت كنت ننظف، يعيشك ما تمسخليش الدنيا. اي، تو ننزع سبادري. لا لا، من غير تنحي صباطك. آه. اما ادخل من غير ما تمسخ الدنيا. ادخل ومن غير ما تمسخ الدنيا ومن غير ما نحي سبادري، نطير معناها. اي، علاش ليه؟ هكا باهي. parfait. بربي فسر لي حكاية مريول الخلعة وش يعمل في داري ومريول شكون وما فهمت شيء. شوف، c'est très simple، المريول الخلعة réellement نتاعي انا. خاطر هو يلبس لي في دبشي. Donc انا كي غسلت المريول بعد ما لبسه هو، هزوا الريح طاح في البلكون نتاعي، بعثته باش يجيب لي مريول الخلعة اللي هو نتاعي، روح لي بصحن كمونيه. ومعناها انت تسكن بحذاه؟ انا نسكن بحذاه؟ هو يسكن حذايا، هو مقون حذايا، هو محتلني، يلبس لي في دبشي، ياكل لي في ماكلتي، لا يخلص ماء، لا يخلص ضوء، لا يخلص كريت. تعبني انا. اسمع. تعبني في حياتي. انا راهو ملي نحى الكاسكيت وريتو ما عندوش صلعه ترى كيفاه هكا، ما نعرفش كيفاش هكا. بدل كي كان وجدي وعامل لك الشعرات هكا كان محلى، اما مني نبت له شعره وحسيته انا بيدي تبدل. والله انا حتى من صاحبتي كي حكيت لها قالت لي نفس الحكاية. بالحق؟ والله. صاحبتك اللي انت وياها البارح في story هذيك؟ هذيك هي. اللي تاكلوا في الرز الجربي؟ هذيك هي. بالله سامحني والله وانا ما نحبش انت ليه؟ مازال منه شوية ذاك ولا؟ هو راهو في الحقيقة وفي، اما مازلت عندي القضيه، هيا هيا نطيبوها. لا لا، ما نحبش القلق. انت ما في حتى قلق يا ولدي. اسمع، عايش اختي، مدلي المريول الخلعه، انا باش نمشي على روحي. تعرفش كيفاش؟ هاي نطيبو نعطيك مريول خلعه. شفت الروز جربي؟ سهل برشا، تحضر les ingrédients الكل، الروز، الخضره، الحمص، اللحم، الكبده، الفاحات نتاعك، surtout النعناع والهروس والهريسه وك الجو هذاك الكل، تخلط الدنيا الكل وتحطها تتفور. باهي، اسمعني، كان تعمل مزية مليني واحدة واحده، نحب نحفظها ونحب نعود نطيبها وحدي. OK. ال recette باهي، هذيك. ركز ها. باهي، OK. روز. سلق ومعدنوس وسفناريا وجلبانه وحمص. باهي. اللحم تنجم تعملو باللحم، تنجم تعملو بال fruits de mer، تنجم تعملو بالدجاج، بالكبده، اللي تحب انت. واضح. وباش نفوحوه مهم برشا نعناع الشايح والفلفل الشايح زاد. خليني انا، انت قول لي وانا نقد وحدي ترى. باهي. شنو تحب نزيد اخر؟ تو باش نزيدو الطماطم والهريسه والثوم. قاعد تحفظ ما هو؟ اي، يعني حفظت، تو c'est bon، تو وصلنا للفحات. صحيت. الثوم قد شوي؟ اي شوي هكاك يزي. هاي الهريسه نحط شوية ولا برشا؟ نص نص باش يبدا هكا موزوز ومش زاد حارق لا، لا، برشا. انا نحب محرحر، نحب ملح. كي نعمل هكا يخرج النار من فمي كي التنين. مالا شخشخ بالهريسه. نحطها الكل. الكل. كل. هاي باهي. ناكل حارة، مهبول تاع حارة، نحب كي يبدا هيك يبدا العرق هابط. OK. مش اللي كنت نجري. OK. شنو؟ حط الطماطم توا. طماطم. هذيك زيد شوية عاد باش يبدا احمر ومفلفل وباهي. صب الزيت تو. هكا؟ اي، صب بالقدا زيت، ما تخافش، صب. ما تخافش منه من الزيت صغير، ما تخافش. قلت بالك شي هكا خايف ولا انت الخوف من ربي. زيد زيد. انا خاف ها. لا لا، يزي وحرب بها الدنيا، مش مشكلة، تو الزيت يهبط. باهي. هاي نفوحوا توا، هيت عليك هيت. مش كنا نفوحوا احنا؟ ليه ما حطيناش الكركم والفلفل الاحمر والتابل والفلفل الاكحل والملح؟ ايوا، شوي هكا. صحيتك. حط التابل بالقدا، برشا تابل عاد باش يجي فاوح. بالله ساي ما عملنا story وماركيني فيها. اي بربي، لحظه، حتى ما فهمتش بيني، ما خممتش، قعدت مركزه على الروز. حطينا مركزه. هاي حاضر. حاضر. Coucou، اليوم معايا بسام الحمراوي. البارح خاطر شاف ستوريات نطيب في الروز، ما طلع جاري هو ويسكن فوقي. حسيلو حكاية طويله، نحكيها لكم. مريو خلع مريو. تو نحكي لكم الحكاية نهار اخر. Bref، يا اخي كي قعد شاهي الروز قلت له والله كان ما تقعد ونطيبوه ونعلمك ال recette. حفظتها ولا بسوم؟ حفظت. بالقدا. تو نزيدوا كركم ولا من غير؟ اي، حط شويه، مش برشا. صحيت، كاي تو باش تخلط الدنيا الكل وبعد نشعلوا النار ويخليوه يفور. باهي، مركز، راه مركز. مركز، نحفظ. والله لا، تبارك الله عليه، تحسوا هكا مركز. نخلط توا. خلط هاي. يلا. باهي، story تونتاجيك، ما تخافش. طاقيني بس حمراء. OK، اسمعني، تو كمل خلط بالقدا، خلينا نجيب لك مريول خلعه. باهي، OK، خير مادامني متذكر. اسمعني، باش نقول لك حاجه، عندي mauvaise nouvelle، بالحق mauvaise. الروز تحرق، الروز تحرق. ليه؟ اه. مريول خلعتك تمسخ في البركون. هي تحرق المريول خلعه، قلت يا ربي معاها، انت فجعتيني في بالي ترزينا في الفطور. ما تتفجعش، اسمعني. هي مش مشكله، تو نغسلوا، تو نهزوا. ليه؟ بنتي فينا خلينا- وين ليه؟ لا، لا. فينا باش نغسلوا. سختي مانيش عندي نغسل. machine à laver نتاعي اي شيء سيب. بنتي. عندي programme coton في même pas ساعه، le temps اللي طاب الروز يخرج المريول ابيض يشر. هاي. باهي، عايشك عايشك اختي سيدة. هاي هكا، هاو غطي هذيك وخليه يكمل يطيب. بنينه؟ بنين. هاي صحة. اما ياسر حار. إيه، انت حطيت راك برشا هريسة، c'est normal. ما في باليش الهريسه بتاعك حاره. ليه، حارة الحق. اما بنين. صحة وفرح. اسمعني، بربي ياك المغبون هذاك اللي ساكن بحذاك وعاملهم وجدي. الكل. وجدي، بربي يهزلو شوية وافطر انت وياه، ميسالش، صحة وفرحة. مالا كل شيء نبارتاجيه معاه، قعدة الحرورة. والله مي. والله ما يتعذب معايا. والله ميسالش. ميرسي، عايش أختي. يعيشك، مرحبا بيك. ربي يفضلك. وقت اللي تحب. ربي يخليك، عايشك. يعيشك، هاي. في الأمانة. Bye bye. اه يما اه. ما نصدقش، بالحق ما نصدقش، عاود نسي مريول خلعة. زعما شكون باش يجيني المرة الجاية؟ يجيني ممثل مصراوي. توا جاي وقت الربح، وسؤال الحلقة متاع اليوم هو: قديش وقت تقعد ال machine à laver باش تغسل حوايج بسام؟ ساعتين، ساعة، أقل من ساعة؟ Life is good.